السلام عليكم، اهلا، واش راكم؟ اخباركم؟ ليكم وحشه. نشكر كل وحده سقسات عليا، خاصة اللي بعثوا لي في الخاص، نقول لهم شكرا شكرا، راني مقصرة عارفتها ونقول لكم حنوناتي اسمحوا لي، كانت عندي ظروف ومازالت هذه ظروف اللي ما خلينيش واللي ما تخلينيش اني ننزلكم فيديوهات. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله عن قريب، ان شاء الله ادعوا لي ربي يفرج عليا ونرجع لكم بحماسي، لاني مانيش قادرة حاليا نحط لكم فيديو يكون واحد نحط لكم فوق قلبي وانا مش شاتيه. حابة نمد لكم فيديو كل الصدق، وانا morale طالع. ان شاء الله نقول لكم حبيباتي نرجع معكم في المستقبل. جاني اني حطيت لكم هذا الفيديو كما كنتم تشوفوا بعض الصور الحلويات. هذه الحلويات ما هيش تاعي، لكن حبيت نديرها هنايا شكل فيديو باش تستمتعوا وتشوفوها، واكيد اذا عجبكم نوع اكيد ما يقلاش عليكم ونديروا لكم في القناة. كما تشوفوا، نقول قبل اللي بعثوا لي في الخاص وطلبوا مني وصفات، نقول لكم اسمحوا لي لاني ما رجعتش القناة وما حطيت لكمش الفيديو اللي طلبتوه. وان شاء الله هنايا كما كنتم تشوفوا قلت لكم حطيت لكم هنايا هذا الصور. ان شاء الله نعود ساعة ونحط لكم هكذا كاينه صور وتشوفوها عبارة عن فيديو، لانه جاني انذار من القناة اني بيا طولت مانيش نحط في الفيديوهات، بيا ما كانش اشتراكات، ما كانش مشاهدات، ما كانش لايكات. مالا قلت انا نحط فيديوهات هكذا كاينه شوية، نحرك القناة شوية، ندير فيديوهات حتى نستقر ونرجع لكم ونحط لكم الفيديوهات، وان شاء الله نرجع لكم بقوة ان شاء الله. واكيد مانيش رايحة نسمح فيكم. حتى وهاد القناة كما قلت لكم لازم نحط انايا فيديوهات، نحطهم بقناعتي ونحطهم ب morale طالع، نحطهم يعود كما نقولوا حنايا يعود قلبي مهني. حتى وراني معناتها هاد القناة ماني مفيدة منها والو، لا مشاهدات ماني مفيدة منها لا. الدولار ما عرفش نقوله. المهم ان شاء الله نرجع فقط لجالكم نتوما، خاصة اللي كانوا يبعثوا لي ويسقسوا لي وكانوا يقولوا لي ارجعي لينا ما تحبسيش، جربنا وصفاتكم ناجحين. نقول لكم شكرا، ربي يخليكم ان شاء الله. المهم واذا قدرت كاين وصفات كاين اللي طلبوهم مني، اذا قدرت اني نحطهم. المهم اني نعود نحط لكم فيديوهات صور. المهم ما تقلقوش. اللي دخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم، وكي تشوفوا الفيديو ما تنساوش ديروا تكثروا لي من les j'aime وتخلوا لي تعليقاتكم، هاك شوية نحركوا القناة. المهم نقول لكم ليكم وحشة ومتوحشتكم، ونقول لكم خليكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي، وان شاء الله نقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي. عفوا، نقول لكم سلام حبيباتي، خليكم مع بعض هذه الصور، هذه الحلويات من ايادي جزائرية. كما كنتم تشوفوا. ثاني كاين بعض مقاطع. نقول لكم حبيباتي سلام. ارفع كلماتك ولا ترفع صوتك، فالمطر هو الذي ينبت الورد وليس الرعد. ليس عليك إسعاد كل الناس، ولكن عليك أن لا تؤذي أحدا من الناس. واعلم أن التسامح هو أكبر مراتب القوة، وإياك أن تدخل في نوايا الناس، فلا يعلم ما في القلوب إلا علام الغيوب. لا يتواضع إلا من كان أصيلا، ولا يتكبر إلا من كان عالما بنقصه. املك من الدنيا ما شئت، لكنك ستخرج منها كما جئت. وازرع داخل الجميع شيئا جميلا، فإن لم يكن حبا فليكن احتراما. إذا كانت قدمك تترك أثرا في الأرض، فلسانك يترك أثرا في القلب. هنيئا لمن يحرص ألا يظلم أحدا، ولا يغتاب أحدا، ولا يجرح أحدا، ولا يرى نفسه أفضل من أحد، فكلنا راحلون. اللهم ارزقنا طيب الصحبة وصفاء النفس وحسن الخاتمة. أيها الإخوة، سنرحل جميعا ويبقى بك يا الله، تعلقنا بك يا الله. غيرنا من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلج، قد شاء الله. قتلوا ركعا وبكيا، رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا، قد جل الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. وأبادوا منا أطفالا براء ربي جهالا، ما عرفوا حضرا وحلالا، وتعالى الله. في الحولة فعلوا آثاما، وأبادوهم رب نياما، عثوا يا ربي إجراما، سبحان الله، سبحان الله. ونفوس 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 لم ترضى ذلا، ونفوس لم ترضى ذلا، لو قتلوا أنا القتلى، ونداء الله بها حل، ونداء الله. ونفوس لم ترضى ذلا، يا الله تعلقنا بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلج، قد شاء الله. قتلوا ركعا وبكيا، رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا، قد جل الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. وأبادوا منا أطفالا براء ربي جهالا، ما عرفوا حضرا وحلالا، وتعالى الله. ونفوس لم ترضى ذلا، ونفوس لم ترضى ذلا، لو قتلوا أنا القتلى، ونداء.